طاوع الجواب باع الله، شوف الكعبة، باع بلال الحبشي ويامن وي زليخة. اضحك اضحك خرب دينك. اوف الله الله، تشبيك انت ما تقول لي ما تباوع علينا خطات. والله بعد ساعة 280 دولار انكسرت. باوع الضيم تجيني وين ماكو وحدة وسخة. عرف انا باوع خرب رب. قوم غير يقوم هو باوع. شفت بيه سنونه شعره كان ما مربي الحين. اوف الله راح اموت. الكعبة الكعبة وين الحمزة ابو حرامين انت ابو شداد راح تقطع كافي، راح اكبر كفره خلي المتر ينقطع. مع انه نامت على حضنه. لا لا.